الشغلة دي هلكتني. أنا لو قضيت يوم واحد كمان مع الأميرات المدلعين دول هرمي نفسي على الشط. لو كنت شفت سي عثمان أبو مخالب النهاردة وهو بيقول لي اتأخرتي لو ما كانش شايبان باصص كنت عجنت الكابوريا ده وعملته فطيرة. يمكن أنا حساسة قوي. حطي. أكلتهم النهاردة؟ مرتين. والمفتاح؟ إلا عثمان ده أنا بكرهه، ما بطيقهوش خالص. دي حاجة جديدة. ازاي الشيء التافه ده عرف يبقى الرئيس؟ بالحدائق. عايزة وظيفته دي من حقي أنا. إيه يعني لو اتأخرت مرة كل فترة والبنات يتأخروا شوية؟ كمال لله. فعلا يا بنبن الكمال لله. كل الناس بتغلط ساعات، حتى هو بنبن محتاجة حل حويط أو كريم لولي عشان اخد انا شغلة عثمان. اعمل انقلاب بسيط، غلطة الشاطر ب100. اي غلطة او قضية محار ومعاه مقص. عايزة غلطة واحدة بس. أنا آسف. غلطة واحدة بس. لون إيه؟ فضي سردين؟ لا شكرا، مرجاني؟ ماليش مزاج. زعلتي؟ اعملهم بس لون المايونيز وخلاص. عثمان يعيش في الحراسة أحسن له، عشان أنا عندي عصابة كهربية ومستنيه وبتدور له على غلطة للشاطر ب100. أي غلطة أو قضية، غلطة صعب إنها تتحس. عايزة غلطة واحدة بس. غلطة واحدة. غلطة واحدة بس.